السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نتمنى تكونوا على خير والأهل ديالكم على خير إن شاء الله. نشكركم على التشجيعات ديالكم للفيديوهات السابقات، تيزيدني غير حماس وتشجيع باش تزيدكم فيديوهات أخرى إن شاء الله في المستقبل. اليوم إن شاء الله جيتكم بواحد الموضوع جديد للهجرة إلى كندا عن طريق عقود العمل. خليكم معي حتى الأخير نوريكم المنصة وكيفية التسجيل في الموقع. دونك مرحبا بكم. سون بلي تاردي ندخلو في الموضوع. الا كنتي انفورماتيسيان ولا عندك شي درايه او دبلوم في الانفورماتيك وتجربه في الانفورماتيك، خليك معايا حتى الاخر غادي نشرح لك كيفاش تدفع في هاد لوفر دومبلوا. هاد لوفر كاينه في نوفو برانزويك كما شرحت لكم. طالبين دي انفورماتيسيان اي دي انجينيور ان انفورماتيك. باش تعرفوا لو سي ان بي هو اول حاجه ادخلوا السيت ويب ديال canada.ca. غادي تلقاو هنايا لو سي ان بي تاعكم بالنسبه لاي دومين في الانفورماتيك. دونك غتهبطوا لتحت غديروا انفورماتيك يعطيكم كاع لي سي ان بي اللي مطلوبين بالنسبه لهاد لي فورماسيون او هاد لي كاتيجوري دومبلوا بالنسبه للانفورماتيك. بالنسبه مثلا لي انجينيور ان انفورماتيك يديروا 2147. غتحتاجوا هادشي باش تقدروا تعمروا الفورميلار، يعني ملي تكونوا تتعمروا الفورميلار في طريقه التسجيل غادي تحتاجوا هاد لو كود اللي تدخلوه. الا كنتي مثلا اناليست في اون انفورماتيك، كنتي اناليست باز دو دوني، كنتي كومي على باز على سيزي دو دوني اون انفورماتيك، يعني بزاف لي تيرمينولوجي اللي مكتوبين على اساس باش تستعملوا هاد لو كود دو سي ان بي. ضروري تستعملوه، واخا هو ماشي اوبليغاتوار ولكن ضروري تستعملوه باش يعرفوا اش من كاتيجوري دومبلوا اللي هما 0 ا بي اللي مطلوبين بالنسبه لكندا. دونك كما قلت لكم اول حاجه ادخلوا canada.ca. نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف باش تعرفوا السي ان بي تاعكم ونكملوا. دونك سي ان بي 2147 مثلا لي انجينيور ان انفورماتيك اللي طالبين او دي انفورماتيسيان اون جينيرال. بالنسبه لي انفورmaticiens se sont chargés d'analyser, interpréter et de modéliser les données pour résoudre les problèmes commerciaux à l'échelle mondiale. Donc les informaticiens soit les serveurs, soit les bases de données, soit مثلا développement web، يعني قاعدوا en général تقدروا تدفعوا. Les ingénieurs en informatique, tout ce qui est génie logiciel, génie informatique، يعني معروفين donc في l'analyse, في la collecte des données, le codage, la programmation، les analystes programmeurs principales. donc كاع هادو تما غادي يقدروا يدفعوا في هاد لوفر دومبلوا. هادو سو سون واحد كيما تيقولوا واحد الملتقى فين غادي يكونوا دي انجينيور و دي انفورماتيسيان غادي يدوزوهم غادي ماتشيهم مع دي زومبلويور اللي طالبين دي انفورماتيسيان في نوفو برانزويك. يعني نوفو برانزويك لا فيل ديالها او المحافظه او المقاطعه هي تتكلف باش تجيب هاد الناس من خارج كندا على اساس باش يدعم الى كاين واحد لا بينيوري دو مان دوغ في هاد التخصص هذا. دونك ندفعوا في اقرب وقت لان الاجل ديالو اللي هو 15 جوان. دونك 15 جوان اخر اجل باش تدفع لهذا البرنامج هذا. الا كنت تعرف شي حد صيفط ليه لانونس باش يدفع قبل لو 15 جوان. نوفو برانزويك اتيتر دانفورماسيون الناس اللي ما عارفينهاش هي محافظه او بروفانس اللي كاينه في كندا، يعني على حساب الاطلنطيك، يعني قريبه للاطلنطيك، محسوبه على الاطلنطيك. دونك هاد لا بروفانس هادي يعني مواتي فرانكوفون مواتي انغلوفون، يعني الناس يتكلموا بالفرنسيه او الانجليزيه راه عندكم حظوظ باش تقبلوا. سيرتو المغرب العربي حنا تنتكلموا بالفرنسيه او الدول العربيه الشقيقه اللي تتكلموا بالانجليزيه، دونك عندكم حظوظ نتوما. دونك باش تسجلوا في هذا الموقع او في هذا لوفر دومبلوا. دونك غادي خصكم فوتو ديال باسبور اكطويل، يعني فوتو ديال باسبور. غادي خصكم لي ريزولطا دو تيست دو لونغ الا عندكم، الا ما عندكمش ماشي مشكل. دونك الا عندكم لي تيست دو لونغ سوا تي او اف سوا لايلتس، دونك غادي تحتاجوا لي ريزولطا. بالنسبه لي ديبلوم لي بلوز الفي او ليكيفالونس ديال لي ديبلوم لا عندكم درتوهم ديجا في ويز واحد لورغانيزم اللي تيدير ليكيفالونس او المعادله ديال لي ديبلوم تاعكم. دونك الا عندك ليكيفالونس مزيان، ما عندكش ماشي مشكل، غادي تعطيهم غير كوبي ديال الدبلوم غتسكانيه وغادي تصيفطوا لهم. غادي نوريكم الطريقه تجي ان شاء الله. فوتر سي في غادي يكون بالطريقه الكنديه، لو سي في فورما كنديان. الا باقي ما صايبتيش حاول تصايبو لان تيلعب دور مهم باش تجذب المشغلين للسي في ديالك، لان راه كاين بزاف الناس يدفعوا. دونك حاولوا تصايبوا سي في كنديان. راه ديجا درت فيديو في القناه كيفاش تصايب سي في كنديان. ملي تصايبو عاود تصيفطوا ليا في الانستغرام مرحبا بك باش نقدر نقول لك مثلا الا كانت دي كومونتير راه نصيفطهم لك. اي فوالا. دونك من بعد لا باج فوتو دو باسبور دو فوتر كونجوان الا كان كنتي مزوج
وكانت تجي معاك. دونك هادشي اللي طالبين بالنسبه للتسجيل، دونك ما طالبينش شي حاجه اخرى. بالنسبه لبلوس دانفورماسيون على ليميغراسيون من بعد غادي تقدر تشوف هاد الرابط هذا الا بغيتي تستافد، سينو با اوبليغاتوار. بالنسبه ل فوالا، دونك اشنو يخصك بالنسبه للتسجيل. دونك غنديرو واحد البتيت ان بتي تيتوريال كيفاش تقدر تسجل في هذا الرابط. غير هو كونوا على علم بان هاد لو بوطون سويفون غديروه مره واحده، ميمكنش دير بريسيدون. اون فوا تبدا التسجيل ميمكنش ترجع و تموديفي دير بريسيدون، او ملي تسالي التسجيل سي فيني، ميمكنش تعاود تموديفي الدوسي تاعك، وما غادي يوصلك حتى شي عار في جيميل. غادي يحاولوا يكونتاكتيو الناس لي سيليكسيوني. دونك اول حاجه تاكد من هاد لي زانفورماسيون عندك قبل ما تبدا التسجيل، وتبع معايا الخطوات حتى الاخر باش تعرف تسجل، لان ما كاينش تموديفي لو فورميلار من بعد بريسيدون، وميمكنش تموديفي لا اون فوا تصيفط لو فورميلار دانسكريبسيون صافي سي فيني لي موديفيكاسيون، ميمكنش دير موديفيكاسيون. و ثاني حاجه ميمكنش كما قلت لكم تعاود دير المحاوله، لان غادي تكون اليميني. الا عاودتي درتي محاوله اخرى غادي تكون اليميني. دونك حاولوا تركزوا مزيان قبل ما تصيفطوا السي في تاعكم والمعلومات الشخصيه اللي عندكم. دونك اول حاجه دونك كنديروا مثلا واش عندكم ديجا بروفيل اونتري اكسبريس. الناس اللي عندهم راه تيديروا وي، الناس اللي ما عندهمش يديروا نو. مثلا انا ما عنديش، ندير نو. ندير برينون ديالي اللي هو طارق، نو نجاح، كوريال طارق تو النجاح جيميل دوت كوم. غنعاود نكتب هذه طريقة تو النجاح، نكونفيرمي ليميل ديالي. فوالا دونك هنايا جاكسبت سويفون. بون اون فوا دخلتو الاسم تاعكم بالكامل غادي تجيو لاباج 1 كما تيبان لكم 1 sur 4. دونك يكونوا 4 باج ولتحت ما يكونش بريسيدون، دونك يكون بوطون سويفون سولمون. دونك غادي نجيو نديرو لاج ديالنا مثلا هنايا مثلا 12/2/1980. la date de naissance, l'âge, l'âge اللي هو مثلا 33 ans. la date de naissance مثلا ندير مثلا 2000 جوان مثلا، اي date de naissance ديالكم. la citoyenneté مثلا الجيري، ندير بي de résidence اللي هي الجيري مثلا. غنديرو انسيليكسيوني واحد اون كوبي دو لا باج فوتو ديال الباسبور ديالنا. مثلا غندير اون سيليكسيون ديال اون فوتو مثلا. غادي نجي هنايا غادي ندير لا لونغ تي اف ولا بالنسبه لا لونغ ديال ديال الفرنسيه واش عندنا ديجا ان تيست. دونك غندير وي الا كان عندي دي تيست، الا كان نو ما ندير نو. داكوغ. بالنسبه لانجلي لا ميم شوز. كيل فوتر نيفو دونجلي، نكتب لهم مثلا intermédiaire avancé. ندير intermédiaire. est-ce que vous parlez anglais؟ ندير مثلا وي. يقولك واش دوزتي لو تيست مثلا ديال الانجليزيه، ندير لهم نو. مثلا واش عندك نيفو دونجلي، هنايا انترميديير ديبيتون، كتب لهم مثلا انترميديير. هنايا الشباب راه ان فوت دورتو ان ايرور دو فراب باسكو هنايا سي فرنسيه. اسكو كيل فوتر نيفو دونجلي هنايا، يعني بغا يقولك كيل فوتر نيفو دو فرونسي لان سي تي او اف. هنايا سي بور لونجلي، هنايا سي بور الفرنسيه، غير خطا تقني هنايا عندهم. دونك نكتب لهم مثلا هنا انترميديير ولا افونسي ولا انترميديير. مثلا الا ما عنديش لي تيست، الا عندي لي تيست ندخل لهم لي كود ديال النوك ديال التيست ديال الفرنسيه او الانجليزيه. بالنسبه ليفالياسيون دي ديبلوم، واش عندي اون ايفالياسيون وي ولا نو. مثلا ما عنديش اون ايفالياسيون. كيل لو ديبلوم لو بلو نيفو ديتود، مثلا ندير لهم ديبلوم تقني ولا مثلا بكالوريا ديال المغرب ولا ديبلوم ديال لوف بي بي تي، مثلا ديبلوم ديال 1 an ولا 2 ans ولا بكالوريا اللي هي ليسونس ولا ماستر ولا دكتوراه. مثلا عندي غير دبلوم تقني في الانفورماتيك، غندير لهم دبلوم 1 à 2 ans. وغندير لهم هنايا ان كوبي ديال لي ديبلوم ديالي. غنسيليكسيوني لو ديبلوم ديالي. الا ما عنديش ليكيفالونس، الا عندي ليكيفالونس دو ديبلوم اللي ديجا درتها في ويز غنديرها هنايا، غنزيد هنايا. بالنسبه ليكسبيريونس بروفيسيونيل كما قلت لكم هنايا تحتاجوا سي ان بي تاعكم اللي هو ا 4 شيفر، مثلا 21 47 بالنسبه لانجينيور انفورماتيك.
مثلا vais fournir votre rôle مثلا ingénieur informatique. Bon, هنايا les trois mots clés عندي مثلا génie logiciel، عندي مثلا réseau نكتب لهم مثلا هنايا ويب مثلا غير كمثال. غادي نجي هنا تيليشارجي لو سي في تاعي، ندير ان سي في جوست كوم سا. و ندير لهم vous postulez votre candidature pour lequel les deux rôles. مثلا واش بغيتي postuler pour un informaticien général ولا ingénieur en informatique، ولا عندك autre تدير autre و تيشوازي سي كوا لو رول ديال هذاك لوطر. دونك ingénieur en informatique هنايا غادي ندخل مثلا expliquer quelques fonctions بالنسبه لهاد لو بوست هذا. مثلا غنكتب ان باراغراف يعني 2 3 لين شنو هما لي فونكسيون اللي تنخدم في الانفورماتيك، لا نورماليزاسيون امبورطونس. هنايا لي استراتيجي قالك نومي استراتيجي دو نورماليزاسيون كورونت بور لي غروند انسومبل دو دوني، يعني غادي تكتب هنايا عاوتاني كيلكو تكست. Le codage, c'est quoi l'importance pour comprendre? L'informatique va développer aussi plus le texte, je fais le formulaire à l'intérieur. Donc je comprends suivant. من ما dire suivant. Donc غادي نشوف un peu d'informations à votre propos. هو télécharger, transférer les données. غادي نتسناو واحد شويه. Donc voilà, j'ai mis la page 2 avec un peu d'informations par rapport à la conjointe directe. Donc il y a une conjointe de oui, mais une conjointe de non. Donc un délai non, mais un dit. Un délai je comprends suivant. Pas de qui me le faire. Donc la page 3 sur 4 qui me dit belle les cons. Il y a comme des enfants, bien sûr, un avec je déclare aucune conjointe, donc un délai aucun enfant. La famille في نوفو برانزويك كنكتب ليهم ما عنديش، الا عندي ندير لهم وي. الا عندك لا فامي او اصدقاء مثلا خارج نوفو برانزويك بلا ما تقول لهم وي، لان غادي يسحبوك، غادي تقدر تجي نوفو برانزويك وغادي من بعد تمشي. دونك من الاحسن ديما دير نو في هاد الخانه هادي. هاد الخانه هادي ما تعمرش وي لان سي با بون باش تعمرها وي، لان غادي يخافوا بانك تجي عن طريق نوفو برانزويك وتخليها من بعد، وما باغي الناس يبقاو في نوفو برانزويك، هذا هو الغرض ديالهم. Donc on va dire suivant باش نكمل الفورميلا ديالي 4 sur 4 la page 4 sur 4. Donc voilà, donc nous vous remercions de l'intérêt que vous portez au Nouveau-Brunswick et d'avoir partagé votre profil avec nous. Donc voilà كما تيبان لكم. Donc le profil a été bien envoyé. أول حاجة أتعرفوا بأن ما يوصلكمش aucun courriel de confirmation. يعني غادي après traitement de dossier les personnes sélectionnées, c'est eux qui vont être envoyés ou une confirmation par courriel. Donc, nous allons être sélectionnés, on va les recevoir. Pour le moment, on a le message d'information comme quoi c'est confirmé. Mais sinon, comme aucun courriel, sauf il a tout sélectionné, باش توزو disons trouver مع مشغلين في Nouveau-Brunswick. هذه من ناحية. من ناحية أخرى, tu peux pas modifier, c'est terminé. Ça fait terminer, la page est terminée. Il y a des problèmes techniques, tu peux envoyer un message ici, quelqu'un qui va te répondre dans le plus bref délai. Donc, sur place, ils vont vous répondre. Il y a des مشكل technique ولا هذا في la plateforme. Sinon, هذه هي طريقة التسجيل. Donc, كما بان لكم هنايا ما عندكم حتى شي مشكل بالنسبة لطريقة التسجيل اللي سهلة جدا. دونك الا كنتي في الانفورماتيك دبلوم انفورماتيك وكنتي انفورماتيسيان، حاول تصيفط هذه فرصه لا تعوض باش تهاجر الى كندا، لان بزاف البرامج يجيو تيمشيو. وهادشي ديال الانفورماتيك راه اول مره بان لي انا بالنسبه لنوفو برانزويك. يعني دوزنا فيديوهات تاع النجاره، الناس تاع النجاره، او بالنسبه للناس تاع الشوافريه ديال الرموكات. دابا جا الدور ديال لي زانفورماتيسيان. دونك حاولوا تصيفطوا في اقرب وقت، لانها فرصه تخليكم تهاجروا نتوما وليداتكم لكندا. دونك فوالا. دونك الا خصكم اي معلومه بالنسبه لهاد طريقه التسجيل، مرحبا بكم في الانستغرام اللي هو طريق النجاح كندا.
دخلوا مرحبا بكم. الا عندكم شي مشكل في السي في باش ديروا فورما كنديان جيو عندي الانستغرام راه تنجاوب فيه. الا عجبكم الفيديو خليو كومونتير زوين ولايكيو لا باج وابوناو الا كنتو اول مره تشوفوا لا فيديو. ما تنساوناش من الدعم ديالكم بالتعليقات الزوينه، هادشي تيزيد غير تشجيع وحماس الفيديوهات في المستقبل ان شاء الله. نتمنى لكم حظ موفق للجميع، الله يسهل عليكم مما فيه هو خير لكم. تبارك الله عليكم، مع السلامه.